السلام عليكم. اليوم غنقدم لكم ان شاء الله سكسو ديالي انا اللي كندير، تيجي رائع. donc نحتاجو الماء، نحتاجو سكسو متوسط، انا يعني كل واحد يختار اللي بغا. donc قصريه وشوية الملح. donc نبداو على بركة الله. ناخدو سكسو، غادي نديروه، غادي نقدو الملح ونضيفوه على الماء. نتوما شوفوا معايا. donc شوية في الماء شوية على الكسكس باش كيجي مزيان. donc بحال هكا بهاد الطريقة هادي، صافي. كنخلطوا الملحة مزيان مع السكسو، كنخلطوها مزيان بحال هكا، ومن بعد كنفزكو الماء اولا كنبللو، حنا كيف ما كنقولوا المراكشين كنبللو السكسو ديالنا مزيان. ما تخافوش البنات، غير بللو مزيان بحال ما هكا كي درت انايا، وخليوه يشرب واحد ثلث ساعة، ربع ساعة تقريبا حتى ثلث ساعة، راه كيولي بحال يلاه عاد باش يلاه بتديه من الاول. ما تخافوش، هكا كيوفر علينا فورة، يعني كنديرو جوج فورات بلاصة ثلاثة فورات كنديرو غير جوج. هنا جهة ها هو، شفتوه معايا، شفتو كيفاش ولا. انا الزيت ضروري، الزيت الزيت كنستعملها باش دوك الحبيبات ديالو يرطبوا وكيجي هشمي كيكون كيطيب. donc انا غادي الزيت بعد ما هو شرب لي مزيان الماء، نزيد الزيت وغادي نخليها شوية حتى الفوره الثانية. بارك عليا هذا القياس. donc هنايا صافي غادي نبدا نخدمو وندخل فيه ديك الزيت مزيان، نحاول يعني نفتلوه مزيان كيف ما كنقولوا حنايا كنفتلوه. donc غادي نفتلوه مزيان وندخلو هذيك الزيت في الداخل ديالو. donc دابا ها هي، ها هو تفتل الزيت دخلت مزيان فيه. صافي غنجمعو في الكسكاس ونرجعو في نديه للبرمه. شفتوا معايا كيفاش ولا بعد ما تخدم ديك الزيت دخلت له، ولا تبارك الله غزال. صافي هنا غادي شفتوا غنجمعو في الكسكاس. ها هو صافي. donc نجمعوه في الكسكاس. البرمة انا كندير فيها الماء، شوية الزيت، تندير فيها واحد نص خيز صويا، وكندير واحد شوية ديال المقور، واحد الطامة ديال البنه، وشوية الملحة. صافي هذا باش الماء كيغلى في هادشي كيجي كيعطي المذاق زوين، المذاق ديال الكسكس. donc هنايا خليناه تيفور. ها هو دائما درجه الحرارة كتكون عالية، يعني البوطه نجهدوها، ما نقصوش البوطه وما نديروش على كانون صغير، ضروري تكون العافية مجهده باش هكا دغيا كيفور وما كيفزكش عندنا الكسكس بزاف. هنا ندوزو للمقادير. donc غنحتاج bien sûr هاد المقادير ديال الكسكس، نتوما كتشوفوا معايا وجدتهم انا على تيساع. صافي donc هنايا غادي هادي الزيت اللي غنقاد بها الكسكس. donc غنخليها على تيساع نطرفها، خليكم معايا نطرفها لهي voilà باش ما تفشنيش في الخدمة ديالي. وهنا غادي نبداو على بركة الله. نحتاجو الكور، السمن، مطيشه محكوكه، الزيت، الخرقوم، التحميره، شوية ديال القرفه، غير شوية بواحد البسيقه ديال القرفه ماشي بزاف، الملحة، سكنجبير والابزار. هنا غنحتاجو القرعة الخضراء، الفلفله، القزبور مربط، فلفله حارة انا كتعجبني كنكثر منها، واحد طويمه البنه صغيرة، بصيله، وهنايا القرعة حمراء، وشوية ديال الدنجال، ومن بعد خيزو واللفت وبطاطا. هادو راه الاسياد ديال الكسكس. انا اليوم ما عنديش كسكس خيزو بزاف، donc درت غير شوية اللي كاين، والدجاج bien sûr، الدجاج اللي عنده الدجاج يديرو، اللي عنده اللحم يديرو. donc نبداو على بركة الله. غنحي هاد الدجاج هنايا voilà، ونجيب الكوكوت. انا كنخدم في الكوكوت voilà، انا كنخدم في الكوكوت، نتوما اللي بيخدم شي حاجة يخدم فيها. donc هنا غنحط الدجاج وغنزيد عليه الزيت voilà. donc نزيد الزيت، بعد نزيدو البصله، نحي هاد الفلفله حتى هي مع الطويمه. الطويمه ما غنديرهاش دابا حتى تشحر عندي، يعني حتى تكون فوق العافية بدات تشحر ونزيدها. donc هنا نزيد البصله، البصله كثروها عافاكم، الكسكس تيبغي بصله كثيرة. donc من بعد غنزيد التوابل. donc غنبداو على بركة الله. شتي البصله والدجاج، البصله كتكون مقطعه شرائح كبار ماشي صغار. ومن بعد بلاتي ما ننساش القزبر والمعدنوس، عندكم تنساوه لانه كيعطي واحد الطيبة رائعة في الكسكس. دابا غادي ندير الخرقوم العودي، وغادي ندير شوية الملحة voilà، وغادي ندير السكنجبير، البزار، voilà، وواحد شوية ديال القرفه نهز بالمعلقه هكا تشوفوا معايا. التحميره هادي ما غاديش نديرها دابا حتى الاخر، والقرفه غير شويه، نتوما شوفوا معايا نهز بالمعلقه. donc غندير غير واحد شوية ديال شوية الراس، شفتوا الراس المعلقة ماشي بزاف، مع المعلقة فيها السمن donc لصقات، ولكن هذه كافيه، هذه الكمية كافيه. voilà صافي. donc هادشي دابا انا غادي نديه يتشحر، غادي نشعل عليه البوطه وغادي نديه يتشحر ياك، تيطيح البصله مزيان ويتعلك عندي هادشي مزيان عاد نمرقو. donc عافاكم ما تدخلوش الماء على هادشي هو هكا، لانه البنات كسكسو كتختلف تماما. donc هانتوما شوفوا معايا انا شعلت البوطه دابا، هما راه بدا داكشي كيتشحر. غنزيد واحد شوية ديال الطويمه ديال الزعفران الحر، انا كتعجبني، اللي ما بغاهاش ما يديرهاش، انا كتعجبني في الاطباق ديالي. donc واحد شوية هانتوما معايا شوفوا بدا كيتشحر عندي ديك البصله، بدات كتشحر وبدا الدجاج حتى هو تيتقلى مزيان. donc نشحر مزيان حتى تولي عندي اللون المرقه قرفي، هذاك اللون القرفي هو السر ديال البنه ديال جميع الطواجنات وجميع المأكولات في شتى انواعها. donc هانتوما غادي نعطيه الوقت شوية ونصبر عافاكم حتى يتشحر عندي مزيان هاد البصله ويتشحر الدجاج. voilà ودابا ملي تشحر البصله وتشحر الدجاج نتوما شوفوا معايا بدات كطيح، نوريكم الشكل النهائي. ها نتوما شفتوا المريقه كي ولات صفرا. دابا مرقت زدت الماء، ماشي مشكل، دابا من بعد واحد ربع ساعة ديال التشحار زدت الماء. voilà دابا غنسد على هذاك الدجاج مع هذيك القوام، غنسد عليه يطيب واحد تقريبا نص بين ربع ساعة. هنا الكسكسو ديالي ها وجد ليا، راني حيدتو، هانتوما شوفوا معايا شفتوه كي داير، طوبة طوبة وحرش وزين، donc وما كيلصقش نهائيا. دابا غنزيد عليه الماء، نتوما شوفوا نزيد الماء، يعني خصني نزيد الماء دابا ما حدو يعني سخون، نزيد الماء نمرق مزيان هذا، يعني نعطيه نبللو، حنا ما كنقولوش نمرقو، من نبللوه مزيان بالماء باش يتنفخ مزيان، لانه باقي لي غير فورة واحدة. شوفوا معايا نحاول نقلب هادو voilà باش نشوف واش الماء داخل مزيان، نحاول نحركو غير بشوية باش ما يتعجن، غير بشوية دابا مع سخون شوية، عاد من بعد نزيد الماء. voilà نزيدو شوية الماء، وحنا غاديين بشوية بشوية وكنزيدو الماء وكنشوفو البلايص اللي مازال خاصهم الماء، غير بشوية غير بشوية. شفتو كيفاش نحركو غير المعلقة بشوية، هانتوما غير بشوية، ما نكثروش عليه يتحرك بزاف فهاد الاول، غير بشوية، ومن بعد غنزيدو الماء في الجنابات اللي باقي تنشوفو فيهم حرشين وخاصهم الماء، يعني بهاد المفهوم ناشفين. voilà donc صافي صافي دابا زدنا الماء، غنخليو ما نقيسوش عافاكم، ما تقيسوش، ما تخدموش هو سخون، غتخليوه هكا. انا حاولت نحرك هادشي على الماء voilà باش يشرب، ونخليه نساه دابا واحد قسميته ربع ساعة. نجي معكم، مرحبا بكم عندي في داري. donc هنايا ها هو فات واحد ربع ساعة، هنا انا رجعت للكسكس، شفتو ها هو شوية بدا كيشرب. طليت على اللحيمات ديالي اللي هو الدجاج بالمريقه، ها هي شفتها راه تعلقات طابت. donc دابا ندوز ندير الخضرة. donc نديرو المكور كيف هذا، نديرو مطيشه، مطيشه محكوكه عادية، مطيشه القريعه، لا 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 بلاش القرعة. عرفتي اش غنديرو؟ نبداو بالحاجة اللي قاصحة شوية اللي هي خيزو مع اللفت، شوية كتشد الطياب. donc نبداو بهم هما الاولين لتحت لان هما كيشدوا الطياب. donc نديروهم هما ونتبعوا ليهم القرعة ونتبعوا ليهم الدنجال. voilà نديرو الدنجال ونديرو القرعة. انت هادو كيشدوا الطياب شوية مقارنة مع القرعة الخضراء. القرعة الخضراء دغيا كطيب لينا بالزربه، donc ما نسبقوهاش لانه الا درناها من التحت غادي تهرى شوية. voilà دابا نقدروا نزيدو القرعة ديالنا صافي. ثقوا بيا المذاق باين غيكون غزال، لانه غير من الريحة، حنايا غير من الريحة كنعرفوا بلي الوصفة جات يعني نجحات ولا ما نجحاتش. دابا نزيدو فليفله، انا زدت هاد الخضر دابا parce que غنسد عليهم لانهم هادو قاصحين شوية كيرفضوا الطياب، ماشي مشكل. هادوك الحمر اللي شفتو معايا شوية طايبين هما déjà، يعني كانوا عندي شوية شحال هذا. donc غادي نديرهم حتى نعري على الكوكوت باش ما يتفرقعوا ليا في وسط المرقه ديالي، ومن بعد تيجيني كسكس حار. donc دابا نجي نخدم الكسكس ديالي، هانتوما شوفوا معايا شرب، شوفوا كي ولا غزال. انا غنحركو باش يبان لكم، شفتوا كي ولا، شفتوا كي رائع، شفتوا شحال غزال. وبقات لي تقريبا واحد ثلث ساعة ولا ربع ساعة ديال الفار صافي طايب، انه كنحس به انايا من الحبيبات ديالو طايب مزيان وشرب الماء مزيان. Donc هنايا شوفوا معايا، غندير لنا ديك الزيت اللي بقات لينا باش دائما يجي عندي كسكسو هشيش. الا ما زيدتش راه ما يجيش كسكسو هشيش، ضروري تزيت. واللي بغات تزيت بزيت العود زيت، ماشي مشكل، الذوق تيبقى لكم نتوما. Donc انا تندير زيت لوسيور كتعجبني، لانه البنه ديالها، داك الريحة ديالها او الطيبة ديالها ما قاصحاش. Donc دابا نجمعوه في الكسكاس، voilà، باش نردوه للفوره الثانيه. هذا الفوره الثانية كافيه، الفوره الثانية كافيه. Donc دابا نرجعوه للفوره الثانيه. صافي، نطلعنا على هذيك الخضرة، ها هي طابت ليا، حليت عليها، زدت ديك الفلفله حمراء، شفتوها، خدت الفلفله حمراء هذيك حتى الاخر ونزيدها. انا زدت دابا واحد شوية ديال المطيشه الحك، هانتوما شوفوا معايا كنزيدها على حقيقتاش كتعجبني. هذا الاختيار ديالي انا، نتوما الا ما بغيتوش بلاش، راه ديك المطيشه اللي درنا محكوكه كافيه، mais انا مطيشه ديال الحك هذه كتعطي واحد البنه رائعة للكسكس. دابا غنزيد التحميره ديالي، واحد المعلقة ديال السمن. هانتوما شوفوا معايا التحميره، عافاكم الله يجازيكم بخير العيالات البنات، ما ديروش التحميره من الاول حيت البنه كسكسو غتبدل carrément. التحميره راه انا معاها وكتعجبني في جميع الاطباق، ممكن نزيدو التحميره ولكن حتى الاخر تتبقى غليه وحده او لا غير شوية وطفي البوطه، زيدي التحميره راه كتعطي واحد المذاق رائع، ولكن ملي كتسبقيها من الاول كتخسر المذاق. Donc هنا زدنا السمن، مرقه ديال السمن، شفتوا. صافي، donc المريقه ديالي واجدة، وهذيك التحميره غتعطي واحد المذاق غزال الكسكسو، غزال غزال، ثقوا بيا، جربوا. وانا بغيت نشوف les commentaires ديالكم، وبغيت نشوف شنو يعني كيفاش جاكم هذا الكسكس هذا، لانه الصراحة انا كلشي la famille كتعجبها الكسكسو ديالي، ومنين كيعرفوني دايرة راه كلشي كيقول لي عافاك حقنا، عافاك حقنا. Donc هذاك الشيء علاش درت انا، حاولت بغيت نشاركو مع العالم كله، وكنتمنى ان شاء الله يا ربي يلقى اقبال ويلقى يعني واحد القبول من جهتكم نتوما، وتنتمنى انه ينجح عندكم بنفس النجاح اللي كينجح عندي انا هذا الكسكس. Donc هنايا صافي خليت تما يتشحر شويه. انا نجي دابا ندير شوية السمن في الكسكس ديالي بعد ما طاب ليا. ها هو شفتوه راه طاب، حيدو، جا غزال، ها هو صافي طيب مزيان. الكسكس ملي كتحيدو من الكسكاس وكيطيح هكا كله ما كيبقى لاصق والو في الكسكاس، صافي genre راه طاب مزيان. Donc voilà، حنا هاد العملية عندنا من الفوره الاولى. Donc صافي دخلنا داك السمن، حاولنا ندخلوه في الكسكسو. انا دابا بندير جوج عزلات، فهمتي. Voilà، كما قلت لكم هذا الواحد من الحباب ديالنا بغيت نديه ليهم، طلبوني عليه. Voilà، ضروري ندير الكسكس، ضروري ندير ثلاثة السقيات او اربعه، لانه كيكون مطلوب عندي بزاف. Donc اليوم درت غير تسقيه وحده، والحمد لله راه يعني تيجي رائع، ثقوا بيا كيجي رائع، يعني جربوه كيجي رائع غزال. ولكن جربوه بهذا الشيء واحترموا المقادير اللي قلت لكم، عافاكم ما تكثروش القرفه بزاف والتحميره حتى الاخر. ومطيشه الحك الا درتوها في الاخر راه كتعطي واحد البنه رائعة للكسكس، حاجة هائله. Voilà، donc تسقيو الكسكس هو الاول عافاكم. كاينين العيالات اللي كيبداو كيحطوا الخضرة هي الاولى والسقيه هي الاخر، غلط. سقيو الكسكس ديالكم ملي كيكون باقي سخون، يلا درنا فيه السمن بالزربه، ما يبرد لياش الكسكس ديالي، الله يجازيكم بخير. نحاولوا نمرقوه بالمريقه اللي عندنا، مرقوا الكسكس هو الاول، لانه le temps فاش حنايا كنمرقوا من بعد ملي كنبداو نستفوا حنايا كيكون الكسكسو تيبدا تيشرب لينا مزيان وكيتنفخ وكيتزاد الحجم ديالو في القصريه بلا ما نشعروا حنايا. ولكن le contraire، الا حنا بدينا بالخضره هي الاولى عاد سكينة تيبقى مرج ياك، وما كنعرفوش واش شرب ولا لا. Donc voilà، انا خديت دابا الوقت ديالي الكافي باش انني قاديت الخضرة وصوبتها وزينتها، والكسكس راه كان كيشرب على خاطرو هذيك المريقه. ومن بعد في الاخر هانتوما كنهز داك شوية ديال الختوريات المرقه اللي من الفوق، كنديرو على الكسكس من الفوق بحال هكا، يعني تكون فيه ديك الزيت وداك الشيء كيكون خاطر بديك الزويته، كيجي زوين، كيجي رائع وكيولي تيبري هذاك الكسكس ديالي. خديت شوية في الزلافه بالنسبة للناس اللي كتعجبهم المرقه وبغاو المرقه كثر. اما بالنسبة لي انا هذا تبارك الله راه شارب مزيان وفي القياس. ها نتوما شوفوا معايا، انا نشاركو معكم في الطبلة حنا كناكلوه وبالصحه والراحه، وشكرا شكرا بزاف على المتابعه، الى اللقاء.